وشكون فينا ما يعقلش عليه؟ biscuit ريالتو جبتو لكم بنفس المذاق والتقرميشه، فرحوا به وليداتكم بمقادير اللي بسيطة وكيعطي كمية كبيرة. وندوزو دابا نيشان الوصفه. وبالنسبة للمقادير حتى هما راه غادي تلقاوهم اسفل الفيديو. غادي ناخذ قصعه نديرو فيها الزبدة، رشيشه ديال الملحة، ال vanille، سكر ديال ال vanille والسكر حبيبات. غادي نضيفوا شوية ديال النكهة ديال الكراميل، الا ما عندكمش عوضوها بواحد flan بالنكهه الكراميل، بيضه. وغادي نخلطوا كلشي مزيان حتى كنحصلوا على pommade. عاد من بعد غادي نضيفوا 3 ديال المعالق ديال الحليب بودره اللي كنكونوا من قبل حمرناه في المقله، وكنحمروا حتى واحد 100 غرام اخرى ديال الدقيق كنزيدوها حتى هي. ومن بعد غادي نزيدوا الدقيق بالتدريج حتى كنحصلوا على عجين اللي كيكون لين، ما يكونش متماسك وما يكونش خفيف بزاف. العجين نخليوه يرتاح واحد 15 دقيقة في الثلاجة، من بعد نخرجوه ونطلقوه مباشرة بالدلاك. غادي نستعن بالورق ديال الطبخ وغادي نقطع هذوك الاجزاء ديال البسكوي غير بالقطاعه ديال ولا الجراره ديال الشباكيه. من بعد غادي نطيبوه على درجه حرارة 180، نكونوا شاعلين عليه من الفوق ومن التحت على فران يكون سخون من قبل. وهذا هو البسكوي اللي كنحصلوا عليه. من بعد كنزينوه بالشكلاط ابيض وكحل، وبصحه وراحة.